السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اليوم سنأخذ أسماء المهن في الأردية واستعمالها في الجمل. وفي مقاطع سابقة نحن أخذنا مفردات حول مواضيع شتى، ومنها أدوات المدرسة وأدوات الغرفة وغيرهما. فإن ما شاهدتم هذه المقاطع فيمكنكم أن تشاهدوها بعد مشاهدة هذا المقطع، ورابطها في description. هيا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. درزي خياط. دھوبی غسال. استاد معلم. ڈاکٹر دکتور. نرس ممرضة. انجینئر مہندس. دکاندار بائع. وکیل محام. کسان فلاح. ڈرائیور سائق. باورچی طباخ. پولیس والا شرطی. کسائی جزار. نان بائی خباز. کاتب صفائی والا عامل نظافت. میکینیکی ٹیکنیشن فنی. پینٹر رسام. الیکٹریشن کہربائی. پلمبر سباک. مزدور عامل. پرنسپل مدیر. طیار پائلٹ. شكرا لكم على مشاهدة المقطع. إن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر. ومن أراد منكم أن يتعلم اللغة الأردية عبر الشبكة فليتواصل معنا عبر الواتساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.